هاي السلام عليكم، معكم مهدي دو ديزادينيف. نكملو مع لا سيري تاعنا تاع SQL اي دلفي. كيفاش نخدمو بلي باز دو دوني اترافير دو دلفي، ستادير مانيبيلي لي باز دو دوني من دلفي. بون نكملو توجور في ليكزامبل تاعنا تاع اوتيليزاتور كيما خلينا في لا فيديو بريسيدونت. هنايا عندنا ادو كونيكسيون تاتاتي. واش ندير؟ خلو هادوما كامل سيبريميهم مليحة اشاك فوا نعاودو باش تدخلكم في الراس. نجي لهنايا على بالي بلي فوالا تما هاد لي بوطون كامل نفيديهم. فوالا علاش نفيديهم؟ باش ما تقعدش لاطراس تاعهم، جيست من بعد لو كان سوفغادي كامل يروح. فوالا هذا اوكي، ما عندي اوكين طاب. هاد لو دو بي نافيغاتور بون خليوه نحيوه خليوه ونشوفو من بعد. تو دابور نجيبو ان دي بي جريد، اون دي بي جريد، اون دي بي جريد، دي بي جريد. هنايا في لي بروبريتي تاعو عندو هادي الاين، الاين باش نحطوه من تحتا كامل. فوالا نحطوه لتحتا. فوالا هنايا نكونيكتيوه للداتا سورس باش يافيشينا لي داتا اللي راهم داخل ادو طاب اوتيليزاتور، صدير لا طاب اوتيليزاتور نافيشيوها هنايا اترافير داتا سورس هادي. هنا on va choisir data source 1. فوالا عندنا لا ليست. كبروا شويه لا بوليس، نجيو لهنايا فونت، حوس على فونت، نقدروا نكبروها نديروها باغ اكزومبل 11. فوالا 11 مليحة. نديرو هنا دوبل كليك ناجوتيو كامل لي شون. هنا كل ما تكليكيو على شون تقدروا تموديفيوه بيان سور. هنايا لازم كي على اي دي. هنا نقدروا نقصولو لاطاي تاع لو شون يولي صغير. هنا لو تيتر نقدروا نديروه هنايا اي دي ماجيسكول. نقدروا نبدلوها تاني لا بوليس اكسيتيرا. نقدروا نديروه او ميليو ولا لا دروات، نخليوه او ميليو. كي نحبوا نديرو لي موديفيكاسيون على كامل لي شون نسيليكسيونيهم كونترول هكا، كونترول ونكليكيو عليهم كيما هنايا. بون باليش واش ندير لهم كامل هنا او مود ريد اونلي، تما ما نقدروش نموديفيو في الدي بي جريد هادي. نشوفو برك باسكو من بعد نجيبو لي شون هنايا كونيكتيوهم ونشوفو كومون سا مارش. واش تاني كاين؟ نورمال هذا ما كان خويا سي با انتريسون توشيهمش بزاف، ما تستعملوهمش يعني كامل. نجيو لهنايا سي بون نقصولها شويه لهادي 440 بزاف، نديروها 200 300 باغ اكزومبل. والبرينون لاطاي تاعو نديرو 300. فوالا سا سوفيرا هكذا. 300 فوالا سي بون اونجيستر. فوالا تري بيان. دوكا كيفاش بوغ اجوتي ولا موديفي لا طابل هادية؟ واش حبيت نزيد دو زيليمون، صادير في هاد لا طابل اوتيليزاتور. اتون جو ديماري اس كيو ال سيرفر. اون اتوندون نزيدو دو شون، يعني دو بروبريتي في لا طابل اوتيليزاتور. نزيدو لو شون تيب تاع اوتيليزاتور، اسكو ادمينستراتور ولا موديراتور باغ اكزومبل. ونزيدو فوالا نزيدو هادية، ونزيدو تاني اون اوتر لو جندر، اسكو سي اون فام ولا ان هوم. نزيدو هاد لي دو شون هادو. فوالا هنا جو مكونيكتي. نعاود نفتح لي فيشي اس كيو ال كنت نخدم فيه. فوالا دلفي هادي مكانها، جو فيرمي كلوز. اوكي هنايا واش قلنا نديرو؟ نزيدو
ان شون تاع تيب كي يكونوا باريزون كي تكتبوا هنا تيب لو تيب هذا ديجا دلفي عنده التيب هذاك شغل بريديفيني الاس كيو ال ماشي دلفي باردون اس كيو ال كي يكونوا لي مو هكا يافيشيهم لكم اون بلو ولا ديروهم اونتر كروشي باش يقراهم باش ما يكونش مشكل باش تسميو لا كولون تاعكم تيب افيك سون سوسي نورمال. هنا نقولوا لها بارشار نمدو لها 50 ما يهمناش. نزيدو هنا لو جندر نديرو بارشار 50. نقدروا نوبتيميزيو بيان سور صح. انا هنا سي جوست بور ابروندر بعد الاس كيو ال ça viendra inchallah. Pour je vais supprimer la table utilisateur. À la place de create نديرو drop هناها ومن بعد ناجوتيو لا طاب سي بون. كملنا الخدمه هنايا نقولو لدلفي كليك سور لا طاب utilisateur كليك دروها هنايا add all fields. attends فوالا اذا ما جاتش انسيستي اذا ما جاتش كامل فيرمي لا طاب عاودو حلوها كليك دروها add all fields تجيكم. بون هنايا عندنا ايدي نون برينون تيب اي جندر. واش ندير انا المره اللي فاتت كنا نديرو هكذا نجليسيو ونجيبو لو نون. دوكا نو دوكا ديريكتومون من هنا ديريكتومون حنا اللي نجيبو لي كومبوزون ونكونيكتيوهم لهداك لو شون تاع لا طابل utilisateur etc etc. سكون فا فار تو دابور نسحقو دي زيديت هكذا ان اديت وهكا كاين اديت هكا سامبل صح. كاين اديت سبيسيالمون بور لي باز دو دوني باش يعاونوكم اكسيتيرا واسمو دي بي اديت. لي شون بريسك كامل كاين في لي دي بي سما بار اكزومبل كومبو بوكس تصيبو تاني دي بي كومبو بوكس ودوك نستعملوه راديو بوكس تصيبو راديو جروب تصيبو. الوغ انا هنايا جبت دي بي اديت نزيد نجيب تاني شحال دي بي ايديت نجيب تاع نون برينون pour le type راح ندير ان دي بي كومبو بوكس. هنايا pour le gender نديرو راديو جروب. فوالا on va faire un radio group. مو هذا نستعملوه للاي دي نزيدو زوج واحد. فوالا هذا نديرو tout d'abord ما نمانيبيليوهش الوغ نديزاكتيفيه ونروح enablet ابي سي دي enablet نديرها هنايا false. نجي هنا للداتا سورس نخير الداتا سورس وهنا نخير لو فيلد ايدي ثم هنايا on va afficher le ID تاعنا سي في. لو دوزيام شون باش نافيشيو فيه لو نون فوالا. لو تروازيام شون نافيشيو فيه le prénom نبداو توجور بداتا سورس. ensuite نروحو le data field c'est bon عندنا le nom et le prénom. on va ajouter هنايا ناجوتيو كامل les champs parce que زدنا 2 champs. voilà باش يجي le type كيما هادوما نديرو لهم لا طاي تاعهم 200 نديرهم 180 مازال 150 فوالا باش يجو داخل لو كادر ما تكونش باش ما سكروليوش يبانو هنايا. نجيبو قلنا ان دي بي كومبو بوكس. فوالا عندنا لو دي بي كومبو بوكس تاعنا. الوغ لو دي بي كومبو بوكس هنايا نجيو نكونيكتيو هنا في الداتا سورس لو داتا فيلد تاعو واش قلنا هذا نمدولو لو تيب c'est-à-dire est-ce que administrateur ou la modérateur. نجيو لهنايا items هادية كليكيو هنايا نديرو هنا administrateur ou bien un modérateur. voilà c'est tout. نديرو زوج برك يكفيو. show hint le hint هادي c'est que
كي نجيو نحطو لا سوري هكذا هنايا افيشينا لو هينت، تشوفوا هنا 2 بي، هذا لو افيشينا 2 بي كومبو بوكس عطاتي هنايا افيشينا لو هينت. صدير هنا نمدولو لو هينت لو هينت لو هينت هينت، نصيبوه هنايا الى كلكو بار هنايا ا بي سي دي لو هينت. فوالا لو هينت هنا نقولولو باغ اكزومبل تيب، ومن بعد تشوفو كاش يافيشي، ولازم تاكتيفيو هنا لو هينت شو هينت. فوالا هنايا شو هينت. اوكي هذا لو كومبوزون ما عندوش ايتم اندكس باش نحطو توجور في لا بروميير كاز، معليش. الوغ نجوزو دوكا لو راديو جروب دي بي راديو جروب. فوالا لو دي بي راديو جروب هذا بون تقدروا تستعملوا دي تشيك بوكس، ما هنا جيم بيان نوعوا شويه لي كومبوزون باش تعرفوا تستعملوه. هنا سي لا ميم شوز، ندير نجيو لهنايا ايتام، هنا نديرو فام بعد اون، ما يهمش اون فام اون او. فوالا نديرو دو ايتام كما تشوفوا جاو هنايا. لو كومبوزون هذا الاسم نقدروا نحيوه كومبليتمون، فوالا باسكو باين. ونديرو هنا جندر. فوالا نكونيكتيوه بيان سور، سورتو فو الكونيكتي وشنو الجندر. فوالا نورمالمون سي بون. هكذا نقدروا نبداو. on va tester l'application. كيما راكم تشوفوا ما كتبنا حتى كود فيد، لو كود تاعنا هنا راهو فيد كيما راكم تشوفوا سي فيد. on va exécuter ونشوفوا الفونكسيونمون تاع l'application. Voilà, on va ajouter un nouveau. On va faire comme ça. Tu vois instantanément. Voilà. Mais je vous déconseille, comme le directement maintenant. هذا الاي دي يبان فيد باسكو سي اوتو انكريمنت، تما يجيبو وحده. هنايا ادمينستراتور موديراتور. فوالا كيما قلت لكم تجيو لهنا تخليو لا سوري هنا راكم تشوفوا تيب، هذاك لو هينت اللي كتبناه جا لهنا. كيما هادوما ما عندهمش لو هينت ما افيشا، هذا درنا له لو هينت. فوالا الى افيشي لو هينت تاعو. دونك جو فير هنا sélectionner un administrateur, هنا ندير homme, je valide et voilà. Ajouter une autre personne au hasard, ندير test maintenant, test هنا ندير prénom حق الله test، هنا نديرو modérateur et conforme. voilà. كما راكم تشوفوا لو كان يعني je vais parcourir لي لين تاعي او يتبدل هنايا وهنا ويتبدل على حسب واش درت. سي كو فوالا كيما راكم تشوفوا سا شانج. فوالا هذه هي. كاين عفسه واحده اخرى ثاني لازم ناكتيفيو، يعني لازم يعمر كامل لي شون باش واش فوالا اكزاكتومون باش يدخل لي زانفورماسيون هكذا. صادير لازم سي اوبليغاتوار، لازم كامل لي شون سون روكي. كيما هنايا لو جندر شوفوا نورمالمون عنده اوتو سيلكت. نو ما عندوش، ما كاش لا بروبريتي باش نسيليكسيونيو اوم ولا فام بار ديفو. نو ما كاش هنايا values نوب ما كاش. ما عليناش حنا واش نجيو قبل بور يعني بور فيريفي لي شون قبل ما ندخلهم في لا باز دوني. نجيو لهنا الادو لا طابل تاعنا طابل utilisateur لو كومبوزون ادو طابل. نجيو لهنايا واش قلنا before post، ça veut dire قبل ما نبوستي قبل ما نفاليديو لي دوني quel que soit راح ناجوتي نوفيل لين ولا on va modifier.
هنايا before معناها before post. فوالا هادي هي before post. اش نقولو له هنايا on va commencer les if تاعنا. on va enchaîner les if. c'est-à-dire هنا مع الاول نفتح un espace if اذا كان attendez دقيقة نخلي هكذا داخل الأقواس باسكو راح نديرو and ولا or ماشي لي and باسكو إلا كان هذا فيد ولا هذا or on va enchaîner. bon حاجة الأولى نفيريفيو اسكو دخل لو نون صادير لو نون راهو في on va vérifier ماشي الطبال لا طابل on va vérifier la table utilisateur le nom point value باش نجيبو لا فالور تاع لو نون. اذا كان اللينث تاعو فوالا اذا كان اللينث اذا كانت لا طاي تاعو ايغال زيرو تادير لي فيد. اتون واش كاين واش قال لي type of expression must be boolean. ماشي دوبل ايغال سي ان سيل. اذا كانت ايغال زيرو دوبل ايغال في PHP اللي نستعملوها. نجيو لهنا تاني نقولو له لا ميم شوز. اذا كان جو سامبلومون كوبي كولي اور ماشي هكذا اليوم راني مخلط كامل باسكو هاديك نستعملوها في PHP. نجي فيغ لا دوزيام فالور بعد une troisième et la quatrième. هنا ندير prénom هنا ندير type هنا le gender est-ce que c'est une femme ou là c'est un homme. on clique على gender pour value. إذا كان واحد فيهم vide واش يصرى begin on va afficher un message show message باش نديرو لكم ميساج. حنا على بالنا واش ليكويزيتي كل واحد نديرو لهم تا با رامبلي لي شون فوالا. وبعد هنا نديرو له abort c'est-à-dire abort mission c'est-à-dire annuler. voilà on va essayer encore une fois. what is the error missing semicolon. are you sure I miss semicolon or oui هنايا او ولا هادي او هادي او هادي. voilà vous avez raison monsieur Delphi. on va exécuter le programme كما شفتوه هنايا automatiquement يبدل هكذا. ce qu'on va faire on va ajouter un nouveau utilisateur. لو كان valider يافيشي لنا le truc هذاك. on va choisir هنا attends un nouveau نديرو on هكذايا un modérateur tatati هذا نخلوه فيت. هاي قلنا هنا on va faire هكذايا je valide et voilà c'est un homme. voilà ça marche c'est très bien c'est la street très bien. alors هذه هي واش نديرو تاني. on va شغل هنا نشوفو نقدرو نبدلو لي زانفورماسيون وحدهم. لا سي با يعني براتيك. واش نديرو داخل بانيل نعقدوها شويه. نجيو لهنا نديرو كلش داخل بانيل باسكو على حبيت هادو كامل يكونوا ديزاكتيفي. اذا كان لازم حتى يكليكي على اجوتي ولا موديفي باش يقدر يبدل لا فالور تاعهم. زعما نجيب هنا ان بانيل هكذا باسكو على ايماجيني تغلطوا ولا فوالا سي تري بيان. نجي داخل لو بانيل هذايا ان بانيل شغل ستين
تقدروا تقولوا ان سوفون، تقدروا تجيريو كامل هاد لو بانل نورمال. اسكو عنده enabled؟ فوالا عنده. هنا واش نجي ندير، نحيلو لو نون تاعو، طبق فوالا. هاد لي شون لي سيليكسيوني كامل هنايا كيما كتشوفوا هنايا في لا ستركتور تاعنا، نجليسيوهم كامل داخل البانل. شوبس فوالا دخلوا البانل تاعنا. تري بيان، تقدروا تارونجيهم كيما تحبوا. لو بانل هذا il est désactivé، غنشوفوا on va vérifier. non c'est-à-dire ماشي désactivé ولا activé. ليه هنا حنا واش نديرو encore mieux on va يعني هو يقدر يشوف لي شون تاعو هنايا، مي نديرو له حاجه يعني هاد لو بانل حيكون انفيزيبل جوست يكليك على اجوتي ولا موديفي نافيشيو له لو بانل. واش نديرو له هنا، نرجعو هنا enable باسكو سا مارشا با، نخلوها enable. هنا نجيو نديرو invisible، لو بوفر est invisible. لو كان كليكيو على موديفي يرجعو فيزيبل، لو كان كليكيو على انولي يرجعو انفيزيبل. صادير هنايا واش نديرو، عندنا خدمه اون كانسل نو اون ايديت. نوريكم واحد العفسه مليحه، سيكو نقدروا نافيكتيو ان ايفينمون لبليزيور. كيفاش زعما هنا نقولوا before after insert، صافي after insert هادية سما كي نحبو ناجوتيو. نجيو لهنا نقولوا له بلي هذاك لو بانل المسكين بوان فيزيبل يولي ترو، يولي فيزيبل. اوكي وقتاش تاني يولي فيزيبل؟ نورمالمون هذا ما كان غير كي نحبو ننسيريو ولا نيديتيو، سما نجي هنا ايديت نخير افتر انسرت، ما هاد لي زوج يبوانتيو فيغ لا ميم بروسيدور. هادية نجي لهنا في كانسل وقتاش يعني وقتاش يولي انفيزيبل، اذا فاليدينا افتر بوست سما سي بون بوستيلا، ولا دار انولي سما هنا نجي بوستيلي هذاك لو بانل تاعنا راح يولي فولس. فوالا فولس. وتاني هنا في الكانسل نخيرو افتر بوست، كي نخيرو هنا افتر بوست صادير اذا الى انولي زعما حب ياجوتي وكليك على هاد لو بوطون تاع لا كروا هادي، الى يشوف هنا في افتر كانسل واش يكزيكوتي واش من لا بروسيدور. اذا كان بلون تما ما عنده ما يكزيكوتي، الا كانت عنده حاجه راح يكزيكوتي. هنا نديرو هكا فوالا. هنا لو كان كليك على اجوتي يافيشينا لا فون، كليكيو على انولي طرح اجوتي يجي فوالا، موديفيي يجيو لي شون، انولي بح ما كاش. هلا دوكا نشوفو اسكو كي ناجوتيو ان نوفو واو فوالا كان ان بوغ. لو نون غادي نجيو لهنايا نجيو لهنايا نقولولو test visible prénom visible. c'est juste au pif هكذا. نجي هنا ندير موديراتور، je vais faire une forme. لو كان فاليدي il va disparaître، كون ما ديسباريش حبس انفورماتيك. فوالا فوالا سما هذه هي لو بانيل هذاك راه مليحه هادية، باسكو بالك ما تحبوش طافيشيها باش ما يغلط شي موديفي، الوغ فو ميو نديرو هنا بيسك هذا درناه جور فوالا. كي تشوف كي تروحو تموديفي باسكو هنا ديكلونش هذايا il va afficher كون انولي راح يروح. فوالا بون هذا واش كاين في لا فيديو هادي. اون فا سوا ان شاء الله في لا فيديو الجايه. الي تهلاو في روحكم، ما تنساوش ان جيم بور لا شين. سلام.